وجيتكم بالجديد. ها هما الشويكات promotion كما وعدتكم، وتفرجوا في هذا الفيديو ما غاديش تندموا، واستافدوا من هذا العرض الخاص اللي هو مؤقت. فاستافدوا، راه النقره غادي تطلع، ياك قلت لكم شهر 9، ياك حضرتوا عليها كي طلعت وطلعت الصاروخية، ومازال العطي يعطي، ولو الهبطات التصحيحيه ديالها فباقي غادي تطلع. فاستافدوا، surtout الا تبعكم شي عراسيه، surtout الا كنتي عروسه وتتوجدي او عريس وباغي تاخذ هذا المدام future madame ديالك شي حطه معتبره، شي مضمه ولا شي collier ولا شي حاجة ولا هذا. فدابا من الاحسن الواحد ياخذ الحاجة على اتساع منها، كياخذ بشوية بشوية ما تجيش المسائل قاصحه، ومنها يستفد قبل ما ياتي الموسم ديال الاعراس وطلع النقره كذلك. وحنا جايبين لكم top du top du top في الشويكات، في les bracelets، في هذا. الا بغيتو تحضروا معنا les lives تيك توك راه كنديرهم بعد الافطار، ماشي كل نهار ولكن تنديرهم assez régulièrement، زعما كنحاول نكون مواظبه شيئا ما، تستافدوا من العروض الخاصة على المباشر. ومرحبا بكم، خليكم معنا، شكرا لكم. و voilà، كل ما حفظتي كل ما الحاجة كطول معاك، surtout الحاجة الا كانت التشليله ديالها فعلى تركه وعلى حقها وطريقها، فما تخافي حتى شي حاجة تضرب معاك سنوات. الله يجزاك بخير بك. alors ونقرا لا، يعني خصها تضرب الا كانت تشليله مزيانه وداك الشيء راه تضرب معاك كما قلت لك سنوات. و l'avantage ديالها، وعليكم السلام ورحمة الله، و l'avantage ديالها ان ماشي شي حاجة اللي تدوز وقتها وترميها، يعني كاع مع des années ولا الا حافظتي من بعد des années ولا ما حافظتيش كاع وقع شي مشكل راه تتعاودي تشلي. هذا هو l'avantage ديالها، فهمتي؟ ماشي شي حاجة اللي تضيع. والنقره دابا راه كما غالبا تسمعوا في بزاف ديال هذا الصحف الاقتصادية ولا في تيك توك ولا في يوتيوب ولا في هذا، ان يعني التوقعات ديالها انها غادي تبقى طالعه، راه غادي توصل 200 درهم للغرام، 250 درهم، كاين اللي تيهضر حتى على 500 درهم للغرام، فهمتيني؟ يعني والترقبات على المدى المتوسط والبعيد، ماشي يعني بحال بتشريها اليوم تقول نبيعها غدا او الشهر الجاي او لا لا، فهمتيني؟ تيكونوا بعد الهبوط تصحيحي ولكن كيكون الصعود اكثر من الهبوط. هذا الشيء اللي كاين. هذا لا لا على حسب القياس، ولكن نعطيك une idée. هذا مثلا هذا غزالين بالتخرب، كلشي promotion. donc تنعاود ناكد لكم انا اليوم كلشي promotion. هذا 3000 درهم، 3000 درهم، غير هكا تشوف. هذا 3000 درهم قياس كبير، هذا 2800 درهم قياس متوسط، وكاين عاوتاني الصغير. بلاتي نوريك التخريمه ديالو كي دايرة، شي حاجة معتبره. نقرا عندي مطبوعه، نقرا ديما قبل، لان بزاف الناس تيديروا بالهم مع ال reçu وتتنساو الطابع. اهم حاجة هو ان داك l'article اللي غادي تديو خاص تشوفوا فيه الطابع يكون مطبوع، الطابع ديال الديوانه. قياس 6، قياس 6 هو هذا. هانتي نتاكد انا حيت اكثر من 6 انا، mais هذا غيكون 6 نيشان. هذا قياس 6، هذا 2800 درهم. c'est des prix promotionnels، les prix de promotion. والحجر حر كما تتشوفوا، donc voilà الحجر حر كما تتشوفوا، des émeraudes والتخرام بلدي على حقه وطريقه. شوفوا les détails ديال الخدمة والحجيرات بالحاشيه والتاج، شتي والتاج الخدمة شي هذاك التفاصيل الصغيرة راه هي التي تصنع الفرق، راه هي اللي تتخلي حاجة تبان في صفة ذهب اولا تتبان غير، فهمتيني؟ تتعيط نقرا. voilà، الله يكبر بك، مرحبا، merci beaucoup، الله يكبر بك، هذا واجب، merci beaucoup، مرحبا بك، شكرا. alors هي bracelet، وغادي ندوز معكم شويكات غير عافاكم زيدوا هذا، تنبغيوش نقول كبسوا لايكيو، ديروا like باش يزيد يطلع. بحجرات لون ما تنديرش فيهم، تيكون عندي en rubis تيكون، ولكن ما تنديرش دابا les sur commande، حابسين les commandes. علاش؟ لان تقدري اليوم تدفعيه على اساس الثمن وما يجي وجد حتى تولي نقرا بثمن اخر، فهمتيني؟ يعني باقي فهمتي ما كاينش استقرار في le marché، donc باش ما تنتعايبوا مع حد حبسي les commandes، تاخدي من الواجد. مرحبا لاله. alors هذا شكون اللي سولتني؟ j'ai vu شي وحده قالت لي le تتبان، كاين الخدمة اللي تتبان مخبزه، هذيك مخبزه c'est pas، وتشليله حتى هي راه تدير شحال قلنا 3000 درهم قياس كبير، هذا قياس متوسط، كاين ما صغر على حساب انت وقياسك. شتي صغيور تيجي حليل. Voilà، mais على حساب كل واحد وقياسو. هذا 2700، هذا الصغير هذا 2700، 2800، 2700. وزيد المزيد دقيق. Voilà، alors مرحبا بكم. الخدمة هي كلشي. شتي الاتقان راه ما بقاتش في البياسه طلع تتبيض. الا قستيها بالماء او ريحه ولا كنتي كتعرقي بزاف، هذيك الساعة راه غادي تبيض، تتعاودي تشليها. هذا هو l'avantage ديال النقره. انا ماشي شي حاجة اللي تتلبسي وتسيبي وتتبقاي كاسبها. النقره راه كتوارث من الام للبنت، هذا الحفيده الكذا. Voilà، merci pour le good live ma chérie. Alors تعبري قياسك، تتاخدي par exemple شي bracelet تيجي قدك déjà. Bracelet، ça veut dire هكا تيتشد فيه المشد. تحطي de préférence مسطره، ويمكن لك بالمترو، تتحطي المترو، تحطي عليه ال bracelet، تتعبري le diamètre، mais احسن حاجة هي المسطره، elle reste plus fiable. Alors تتجي هانتي كتجي هنا المشد، ياك؟ المشد، ولكن الحاشية من الداخل، شتي؟ ماشي من هنايا، ماشي من الحرف، من الحرف الداخلاني. وكتشوفي هاد المشد en face معاه هاد البلاصة د الملاقيه، ياك؟ كذلك من الحرف الداخلاني كتحطي الصفر. Alors فين هو الصفر؟ كتحطي الصفر، ها هو، على الحاشية الداخلانيه الاولى، وكتلاقيه مع الحاشية الداخلانيه الثانيه، الملاقيه اللي en face. صافي، و comme ça تتقراي. هذا مثلا بلاتي خص يكون مضبوط داكشي، حيت عرفتي c'est au milli، ما خصكش تزقلي مليمترات عندهم. هذا على حسب، بحال دابا على حسب، شوفي le modèle ودوزي الواتساب، غادي نقول لك شحال الغرام. Voilà، alors mais la bourse اليوم ما عرفناش، دابا حتى الاثنين وغادي تبان، وغالبا غادي تطلع، غالبا غادي تطلع. هادشي اللي تيقولوا، surtout دابا مع هادشي الاحداث الاخيره، لان هادشي تيكون عنده علاقة بالسياسة العامة والاحداث. المهم راك عارفين شنو وقع دابا في ايران et tout. Donc هذا مثلا 5.7، 5.8. خاصك فاش تردي الخبر على قياسك تعطيه juste، فهمتي؟ Voilà، alors كاين d'autres bracelets، mais انا بغيت نبدا معكم بالشويكات، لان الشويكات، mais les bracelets كاين تبارك الله هكذا، manchettes كذلك ان شاء الله، وكل شيء des prix promotionnels. اللي غيستافد من هذا ال live غادي ياخذ بثمن تفضيلي، ثمن professionnel. مرحبا مرحبا، avec plaisir. Alors voilà، كاين تبارك الله تحف ان شاء الله. الناس جداد اللي عاد شافوا هاد الصفحة ديالنا اول مره، مرحبا بكم، اشتركوا في القناة باش يبدا توصلوا بكل ما هو جديد. الخدمة ديالنا حنايا هي النقره مشله بالذهب، voilà، les accessoires، كل ما هو بلدي. كذلك تنديروا الاحجار الكريمة précieuses et semi-précieuses، الحره، entrée de gamme، moyenne gamme. Donc تدخلوا للصفحه وتشوفوا. اذا كنتوا في اليوتيوب مرحبا، قناة سميتها جمال ومجوهرات مع سلمى. كنتوا في تيك توك راه الكتشيك مع سلمى، انستغرام الكتشيك. Alors كتلقاو عندنا الحجر الحر طبيعي، اشكال والوان. غادي تلقاو des vidéos اللي كنحط فيهم الشكيلات بالاثمنه، حتى في يوتيوب تنحط les prix et tout. المهم وتنديرو كذلك des accessoires pour tous les jours، ديال كل نهار، فهمتيني؟ Des sautoirs، des هذا. راه عاد دوزنا واحد live نهار الجمعة كان غزال، وغدا غادي الى كتب ان شاء الله ندير معكم en partie هادشي ديال les accessoires ديال كل نهار والعيد والجليلبات واللي تعطيو كادويات ان شاء الله، ولا des bracelets. بغيت غير نجبد لكم شي حاجة زعما قريبه، mais bon، des bracelets genre بحال هكذا، فهمتيني؟ ب les perles d'eau douce واحجار حره طبيعيه، des colliers، des sautoirs، هادشي بالحجر. انا بغيتكم غير تعرفوا شنو كنديروا. وطبعا طبعا طبعا معروفين بالزمرد هذا الوان، اللي كيتسمى عرف عليه بزمرد الوان، mais en fait هو فيه ال rubis والزمرد وال citrine وال saphir. Donc يعني الياقوت، الزمرد زمرد، ال citrine راه معروف حجر ال citrine، ال saphir هو ال saphir او الزفير، كل واحد اشنو تيعيط له، mais انا je زفير ماشي با. Alors فهمتي، on fait beaucoup de choses، يعني tout ce qui touche هكا les accessoires اللي يمكن المراة تحتاجها اما في حياتها اليومية او في المناسبات باش تبقى دائما متالقه. ديالاش لاله زهراء؟ ديالاش لاله؟ انا واحد انا هو؟ عافاك سمي لي لاله. سمحوا لي حيت تنكون تنهضر، parfois je fais pas attention les commentaires. اللي في تبارك الله يبارك فيك غيزو، merci beaucoup، شكرا ma chérie. قولي غير لاله ديالاش، لاله زهراء، لا احلام، قولوا لي ديالاش، انا معاكم. Le saphir، هذا اللي فيه، c'est pas que du saphir، هذا راه c'est une فيه ال saphir و l'émeraude وال citrine. وهذا donc هذا par exemple، هذا راه حيت la haute gamme، راه تيبان لك من l'éclat ديالو، d'accord؟ La haute gamme، c'est des vraies pierres، وشتي l'éclat ديالهم naturel، شتي كي داير، والحبات ديالو غلاض، حيت هذا normalement تيمشي au poids، بالوزن، يعني واخا حنا تنكونوا عاطينكم الثمن كنكونوا عارفين الوزن ديال هذا. مثلا هذا prix promotionnel ب 4000 درهم، هو راه il vaut plus que ça، 4000 درهم. 4000 درهم، فيه خمسة د الخيوط والحبيبات ديالو ملبيين. وعندي ال saphir، اللي بغى ال saphir بوحدو، ولكن غادي نجيبو ان شاء الله. وعندي ال saphir فيه des formes غزالين، وعندي داك le dark blue saphir مزيان مخير فيهم عندي. ان شاء الله ندير معكم شي live عاوتاني مورا الفطور شي نهار، ولكن راه غالبا عندي توقيت Cendrillon، انا راه كنعيا ما نجري حيت عندي ال magasin، ما تنلحقش ندير بحال الناس 10:30 ل11. الله يكبر بك، ميرسي لالا. Alors ما تنلحقش، كنعيا ما نطير، ما تنلحقش. غالبا c'est vers هاد الوقت هذا اللي كيمكن لي نديماري un live، puisque j'ai un magasin، يعني je dois tenir le magasin. عاد دابا خلاص رمضان et tout، شوية تيكون الوقت مزحم. المحل عندنا في الرباط، في المركز التجاري ايت باها، متجر 258. سولوا على سلمى، راه les agents sécurité يجيبوكم حتى لعندنا. هذا شوف لي هاد les rubis هادو، هاد les rubis de Bourma هما اللي كيكونوا هكا مفتوحين. هذا تا هما de très haute gamme، حاجة غزاله. لالا احلام، واش على نيت اللي سولات عليه؟ هذا 4000 درهم، 4000 درهم لالا، 4000 درهم. هذا ماشي البيع، هذا ديالي، هذا راه سنين سنين ومين، هذا راه شي 2 ans دابا عنده، هذا ديالي. Mais غنعاود نصوب لكم des colliers ب l'améthyste ان شاء الله وندوزو معكم في ال live. هذا هادو بحال داش، انا غير باش نعطيكم فكره، عاد ندخلوا للشوكات تاخذوا فكرة على شنو تنديروا. هادو بحال دابا des accessoires اللي يمكن لك ديرهم خفيفين مع، bon، هذا واحد قابط في واحد، mais هما راه deux، d'accord؟ هذا sautoir، حيت vraiment بغيتكم تشوفوه، شوفوا كي كيجي بحجيرات حرين طبيعيين طبعا. هاو هذا واحد، واللي بغى يدوبلو راه تيدوبلو. هذا راه يمكن لك ديريه مع جليلباتك، قفيطناتك، حتى مع الرومي. C'est un truc اللي تقدري تلبسيه passe-partout. شو les pierres كي دايرين، طبيعيين. هاد la garniture هادي en plaqué or، d'accord؟ Mais مزيانه ديال برا، تخافي منها حتى شي حاجه. Voilà، هادو بحال هاد le genre هاد دايرين لهم شحال en promotion دابا، اللي ياخذ من live و promotion عندها غتبقى حتى 2 الصباح، d'accord؟ هادو 350 درهم الواحد. اللي خدا جوج، حتى جوج doublés راه تيجيو غزالين، اللي خدا جوج غيبقاو à 600 درهم. بلاتي نحيد لكم هذا دوخكم. شوفوا، c'est des choses simples، فهمتي؟ و c'est très élégant، حاجات مزيونين واحجار حره، شي حاجة زوينة اللي ما تندموش عليها. دايوغ هاد الحجر الحر هذا راه كل ربح، لان نهار تيطلع لك في راسك راه تقدري تعاوديه، تصوبيه بطريقة اخرى، تخرجي منه bracelet، des boucles، collier، عاود يطلعوا لك في راسك، عاود حلي، عاود صوبي حاجة اخرى. هذا هو l'avantage ديالهم، c'est du jamais perdu. Bien sûr كاين هانتو، هادشي راه شي حاجة دوزناها في، المهم تدخلوا la page YouTube راه غادي تلقاو en partie داكشي اللي حطيت في لا يوتيوب. ما كانش تسجل ولا باقي ما حطيناش la vidéo ديال هذا، باقي باقي باقي. المهم الى هذا تحضروا غدا ان شاء الله في les accessoires pour tous les jours، les bracelets et tout. ولا دخلوا la page Insta راه تنحطهم en story et tout. المهم تبارك الله موجود الخير. Des sautoirs حتى بحال هكا، شو هذا شحال تيحمق. هذا chalcédoine، chalcédoine la pierre ولا chalcédonite، كل واحد اش تيعيط له. هذا خليته par exemple très simple، il est vraiment très beau. شو la couleur ديالو كي كتسطي، غزاله. انا j'ai préféré tellement لونو تيحمق، ما زعما ما جاني ندير فيه حتى شي حاجة في هذا، لا les boules لا حتى شي حاجه. J'ai préféré laisser comme ça court. عنده un petit bracelet ديالو و le collier حتى هو تيجي en ras de cou هكا. شو la couleur كي كتعطي الوجه، magnifique. Alors هادشي راه غنشوفوه ونحطو لكم، اللي ما حطيتلوش مازال les prix et tout، نحطلو les prix. وهذا هما des sautoirs حتى هما بحال هكذا غزيولين. هادو en perles de Tahiti، des vraies، ما كاينش synthétique. انا شي مرة تنخدم بال synthétique ولكن تنقولها لكم، c'est tout، هادشي اللي كاين. نهار تندير ال synthétique تنقول لك synthétique على وديت اللون ديالو ولا على وديت باش يبقى في متناول ديال الناس. اللي جا لعندنا غادي يلقى شي حاجة على قد جيبو وحاجه زويونه، يعني يستحيل تخرجي بيديك خاوية الحمد لله. Alors passons à nos moutons. Alors عفاكم likez، n'oubliez pas de liker. Alors هادي نبداو بهادي par exemple، هاد الشويكه هادي، هاد الغزالة هادي، شوف الخديمه كي دايرة تشليله. كما قلت لكم هادي نقرا مشله بالذهب على حقها وطريقها، لا في خدمتها ولا في تشليلتها ولا في حجيراتها. c'est des rubis اللي فيها، d'accord؟ خاي جر الحجر. لا، انا غادي نقرب لكم باش تشوف. شوف، شتي، j'espère يكون باين لكم. شوفوا الخديمه كي دايره، خديمه بالتشجر، بالتعراق، بهذا، يعني حتى الزواق المعلم على حقه وطريقه، ماشي غير متقبه وصافي، شي حاجة مضخمه مضخمه. Alors هادي تبقى ب 1800 درهم، 1800 درهم، 1800 درهم، prix de promotion. دابا نتوما راه عارفين بحال قد هادي ولا بحال ولا شحال يكون ساوي. Voilà، 1800 درهم، d'accord؟ اللي بغى شي حاجه، en fait ما كنجاوبش في en privé، يعني ما تنجاوبش في الخاص. اللي بغى شي حاجة تيصور l'écran وتيدوز الواتساب. النمرة ديالي ديال الواتساب راني كاتباها في ال bio ديالي، كاتباها، تدخلوا la page غتلقاوها. اللي غتكون لا ما تنديرهمش حيت كلشي تيديرهم، ندير شي حاجة عاوتاني مختلفه. كندير surtout المسائل اللي فيها ما فهمتهمش. Alors ما تعاوديش نفس الكلمة حيت غيتصدر بال live. لا ساره عافاك، الا عاودتي la même phrase 4 fois دابا راه غيتصدر بال live. Alors donc قلت لك شنو قلت لكم، نسيت شنو قلت لكم. Alors bon، ها اللي بغا تيسكريني وتيصيفط la page ديال هذا الواتساب، je pense هكا غيبان. ها هما les numéros، voilà، سكرينيهم ولا راني كاتباهم في ال bio. اليوم دايرين الشوكات، promotion ديال الشوكات وشوية ديال les bracelets. Alors هادي 1800، صور وهذا باش confirmer la commande ديالك في الواتساب. Alors هادي غزاله. هذا غادي ندوزو لهاد الشجرة ديال شجرة الضر. هاد الشجيره هادي اللي حدايا حتى هي شوكات. هادي المهم راه موجود الخير اليوم وكاين اثمنه قل من هاد الشيء وكثر من هاد الشيء، خليكم معنا ان شاء الله. Alors هادي تبقى ب 1600 درهم، 1600. شو الحجر كي داير، 1600 درهم، هذا ثمن promotionnel. Alors اللي بغا reçu. Alors هادي عاود شكيلها تي محدقه وزوين. كاين، شتي دابا حتى الشوكات راه فيهم des styles، راه كتلقاي فهمتيني، شويكه بلديه قحه، شويكه رومية بلديه، الدك مختلف، فهمتي؟ يعني حتى هما تتحسي بان فيهم des styles. دابا اللي لابسه هذا على حساب la taille. دابا انا la taille ديالي شحال قلنا؟ لو الارقام راه ما تنعقلش، خصني شحال من واحد déjà جاوبتو، تيخصني نقرا. 3000 درهم هذا على حساب la taille ديالك. انت سكريني ودوزي الواتساب نشوفوا الى عجبك، نشوف معاك la taille وهذا ونقول لك le prix la taille ديالك. Alors هادي كتبقى ب 1000 درهم، غزاله تبارك الله. راه des prix sacrifiés معكم اليوم البنات، vraiment باش زعما الناس اللي تتوجد الاعراس مورا هذا ان شاء الله سيدنا رمضان، ولا اللي باغا تهدى في الاعياد، ولا هذا تيبغيو يديو الناس les cadeaux معاهم فهذه المناسبه. Surtout النقره تبارك الله، ان شاء الله غادي تنطلق، غادي تنطلق. اللهم الواحد يفوز دابا وكل مرة حويجه. Donc هذا 1000 درهم. شوف هذه غزاله حتى هي، c'est bon. Alors هادي غزيوله، شوف التخرام ديالها كي داير بالنسبة لكم. شتي التخرام، الخدمة ديالها متوله، غزاله، تشليله معتبره، البليلطات. هذا عاود بحال خصني ندير entrée. Alors شت تبارك الله، خدمات، تشليله، الحجيرات، كل حاجة في بليصتها. والصح والعمل البنات، يعني ما غتنتف لكم حوايجكم ما حتى شي حاجه. هاد la partie هادي ما يقول لكم حتى شي حد حيدوها، هادي ديما تحتفظوا بها في الشوكات، d'accord؟. هذا ديالي، لا، هذا ديالي وما بقاليش هذا الحجر باش نعاود نصوب، صافي هذا راه قديم. Voilà، شي 4 ans هادي. Alors هذا 4 ans و en fait هذا راه plaqué or اللي فيه، شو كيبقى intact intact. Alors هادي 1600 درهم، 1600 درهم. وهادي كتحتفظوا بها، علاش؟ باش فاش كتلبسي الشوكة هذا كتثبتيه في العقدة باش الشويكه ديالك ما تبقاش à gauche à droite، فهمتي؟ تتبقى fixée، ماشي كل ساعة انت تتعوطيها ولا جاية شي وحده تعوطها لك ولا. Voilà، هذا عمركم تسمحوا فيه. وهذا راه c'est pas vrai، راه ماشي ديال كديريه في المضمه، راه ما يمكنلكش ديريه في المضمه، يكون فيها اللاتكس ولا الكرتون داخل، راه ما غادي تهرس لك، ما يمكنش، وغادي تبقى عاطيه وجهها الفوق. يعني هذا c'est pas pour المضم، OK؟ باش تبقى هذه الشويكه ديالك دايرة عقلها ثابته. Alors هادي تتحمق، rubis، حجر حر كله، هذا اللي تتشوفوه حجر حر والتشليله وكل شيء على حقه وطريقه. Voilà، خديمه كما قلت لكم، c'est des styles différents، حاجة ما تتشبه الحاجة كما تتشوفوا. والخدمة الا انتبهتوا رقيقه، الخدمة ديال الذهب، حيت لما كانتش الخدمة رقيقه كتبان الحاجة كتغوت، يعني تبان لك اما نقرا اما plaqué or اما، فهمتيني؟ يعني الخدمة رقيقه بالخاطر وبحاجة زوينه، la finesse هي كلشي. هادي prix de promo 1500 درهم، 1500 درهم. نتوما راه عارفين دابا، دورو ديروا دوره في les pages وشوفوا تعرفوا النقره شحال واصله، وغتعرفوا بحق les prix اللي انا دايرة معكم، le rapport qualité prix تنهضر. Voilà، merci les donateurs، شكرا، ميرسي بوكيمون، مرحبا. Alors ها انت ها يوتيوب باش ما تقلقوش عليها، تقولي تديها في صحاب تيك توك. مهم كلشي بحال بحال، واخا تيك توك بيهم معاهم بديت النهار الاول. Oui، نقرا مشله بالذهب، oui. عافاكم les likes les likes les likes، الله يجازيكم بخير. Voilà، هادي 1600، 1500 درهم، c'est donné c'est donné. هادو راه طبعا كاين الحلقات، غير انا ما بغيتش اليوم غادي نتعطلوا في le live، تبارك الله راه موجود خير الله في الشوكات، ما بغيتش نبقى نماريي لكم ونقول لكم هادي مع هادي. Donc اللي بغى شي شوكه ياخذها وعاود يتسنى un prochain live اللي غادي ندير فيه les boucles. شوف بحال دابا par exemple on peut la proposer مع هاد الحوالقات، شتي مضمات كاينين فريع الفروعي. Alors غادي تدخلي اليوتيوب لاله سلمى جمال ومجوهرات مع سلمى، انا سميتي سلمى، مرحبا بك. Donc غادي تدخلي تشوفي les vidéos اللي حاطه تما ديال هذا، ولا تواصلي معايا واتساب نشوف le style اللي بغيتي ونصور لك، موجود خير الله. وحتى هما راه دايرينهم en promotion، حتى هما راه دايرينهم en promotion، promotion غتبقى حتى الاثنين الصباح ان شاء الله. Alors ولكن bien sûr الا كنتي عينك في شي حاجة راه خص تبطري، لان تقدري تلقيها خرجات، يعني ما يبقاش الواحد جالس او لا تيقول لك وانا بغيت هادي، ما تيكملش معاك الاجراءات، يمشي 3 4 6 تقول كنت كنتشاور ماما ولا كنتشاور كذا وانا قلت لك بغيت نشوفها ودابا خرجات، يعني فهمتي؟ ما يمكنش حتى حنا نبقاو، فهمتي؟ ضروري promotion راه il faut faire vite، لان هذا هو الهدف، انا faire profiter les gens. Voilà، donc هانتي هذا مثلا مع هذا، وشو حتى الحويلقات عندي عند الكتشيك، راه شي حاجة اللي ما تميزيهاش على الذهب، الخديمه وكل شيء تبارك الله، راه حاجة هانتي recto verso، rien à dire، ما ينتف لك حوايجك، ما تقرصك، ما تشوكك، ما والو. كاين موديلات ديال الذهب، كاين اصلا الموديلات لا في المضام لا في هادشي اللي تتشوفي الرقيق ولا هذا، كله موديلات ديال الذهب اللي تندير، كل موديلات ديالو ما تميزيهمش على الذهب. على حساب تواصل معايا ذات حظ عظيم، الله يجعلنا بحالك، الله يجعلنا، الله يبارك لك ويجعلنا بحالك. Alors تواصلي معايا ونعطيك على حساب الموديل، نعطيك الغرام كل حاجه، مرحبا. Voilà، واتساب ديالي خديه من la description، مرحبا بك. Là que vous portez. La Rita, c'est comme j'ai dit tout à l'heure, c'est en fonction de la taille. Par exemple, à ma taille, c'est à 3000 dirhams. Taille moins, c'est à 2800. Petite taille, c'est à 2700. امين يا رب، الله يبارك لك. Alors donc هانتي voilà، c'est bon، ندوزو لحاجة اخرى. كاين صغيورين، كاين حويلقات صغيورين، هادو غادي نديرهم عاوتاني بوحدهم في live. كاين التويولات، شوف التحف، حاجة صغيرة vraiment ما تميزهاش على الذهب. بغيتي حلقات كبار موجودين، بغيتي الصغار موجودين، الحمد لله موجود الخير. وتا هما غنديرهم ونديرهم معكم en promotion. Voilà، alors شنو اخر؟ شوف معكم شي وحيدات صغيورين، نعاود ندوزو للصغيورين. هادو هادي غزاله، ديك السكات هي محدقه هكا ديال شي قفيطن ولا شي لبسه هكا خفيفة. هادي غزيوله حتى هي، هادي تتبقى 900 درهم، 900 درهم، 900 درهم، 900 درهم. بلديه طاووسه غزاله، très jolie. Alors لي بغا screen واتساب، screen واتساب، مرحبا. كاين بحال دابا هادي، اللي بغا راه يماريها مع هاد الحويلقات بلديين هكا. شوف هاد التحف كا ولا ما كا، كتبوا لي في التعاليق واش magnifique ولا ماشي magnifique. لا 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 حبيبتي ام ملاك، نقرا مش لا بالذهب، ما تميزهاش على الذهب. Voilà، ماشي دابا حبيبه، انتينا الذهب شتي هزاز، فهمتي؟ دابا حنا surtout لا العرايسات ولا الناس تا هكا العاديين اللي تتبغي يعني un set هكا، بغات un ensemble كامل مكمول، راه تنسقوا معاها ولو تكون بعيدة ولا تكون في مدينة اخرى ولا في دولة اخرى ولا شي حاجه، تتنقادو معاها ال pack ديالها كامل. Voilà، وصافي، وتن هذا وقفوا لها على شغلها، تندير لك زعما اقتراح كامل مكمول من A ل Z. يقول لي شنو بغيتي وتنبقى نسق معاك حتى تطيحي في داكشي اللي بغيتي وصافي. هادشي اللي كاين، الحمد لله، تنسهلوا على الناس البعاد. وكما قلت لكم ديما تندير لكم الحاجة الممتازة يعني ديال السلعه، باش اللي بعيد حتى هو تيتخير من كما تنقولوا من راس السوق، بحالو بحال الناس اللي كيجيو عندنا للمحل. Quel article، madame Mina؟ Quel article؟ Les boucles، c'est pour le prochain live. C'est pas encore déterminé le prix، mais la petite broche، elle est à 900، 900 dirhams لاله. بلا كنتي بغيتي les boucles، سكريني ونشوف معاك le prix. ماشي وما تنجاوبش في الخاص، uniquement par WhatsApp. النمرة ديالي راه في ال bio. Voilà. Alors شوفوا عاود، شوفوا هادي، شو تبارك الله، راه كبيبره كبيبره، غزاله وزمرد و rosaces على حقو وطريقو، خديمه متوله. هادي تبقى ب 1200، prix de promo 1200. راها كبيبره كما تشوفوا، راه كبيبره، شتي؟ 1200، راه des prix sacrifiés، vraiment sacrifiés، 1200 درهم. Voilà، حاجة معتبره، الخدمة ها نتوما تتشوفوا الحريف، العشيشات، خدمة في قلب خدمه، ودوك les détails كما قلت لكم هما اللي تيصنعوا الفرق. حاجة كتجي رقيقه وفي صفة ديال الذهب. Voilà، شو هادي شحال غزاله، هادي حتى هي، هادي تيوله. اللي تيبغي les broches هكا متوسطين، ما كبار ما صغار، ولكن الخدمة ما تنذكروش عليها، الخدمة دائما حاجة غزاله. شوف الخدمه، شوف التخرام شحال فن. شي البنات، انا ما نكليش ما نتهلاش فيكم، انا تنبيعو بوجهنا الحمد لله. حنا تنبغيو نطولوا العشرة في المعاملة ديالنا مع ال client، وتنكسبوا الناس وتنكسبوا les familles، اللهم لك الحمد. والربح عندنا هو انك تمشي تعاود ترجع نهار تبغي شي حويجه، كتعرف عندك يعني une référence، الحمد لله، تجي بعينيك مغمضين. هادشي اللي كاين. الله يكبر بك لاله مريم، merci. Les sautoirs عندي غزالين و دوزتهم، ما عرفتش واش نديرهم في فيديو ولا لا، ولكن ما كنتش حاطه لهم les prix، ولكن je pense حتى هما، خليكم تبقاو تبعوا معنا les lives، راه غادي نحطهم لكم، je vous promets، حتى هما avec de très bons prix، مزيونين à base des émeraudes وهذا ونقرا مشلله وخديمه متيوله، حاجة غزاله. الله يكبر بك لاله مريم، ما نتقدمش قدامك، مرحبا مرحبا. انا ما نرضاش نبيع حاجة طايحة ولا حاجة ما زويناش ولا حاجة من واخا نعرف نديها ندوبها ونعاودها وما نوريها لحد، فهمتي؟ ميرسي لاله مريم، شكرا. ما نوريها لحد، ما نبغيش نفقسكم، نتفقس انا صافي ندوب ديك الساعة كاع ما نفقسكم وما نجيش نحطها لكم هكا. Voilà. Alors هادي 1100، 1100، تبارك الله راه غزاله الخدمه، الخدمه. J'espère يكونوا les détails تيبانوا لكم، حيت ديك التفاصيل الصغيرة اللي تتصنع الفرق. هاد النويوشات هادو يحركهم راه تيرجعوا لبلايصتهم عادي. شتي، انا كنديرها هنا باش تقدر تعطيكم une idée claire على الحجم ديالها قداش، فهمتي؟ Voilà. Alors هادي 1100، اللي بغا يسكريني. وهذا alors هادي 1000 درهم، simple ومزيونه، هادي 1000 درهم. Alors عافاكم لايكيو باش هذا شويكات حاجة تلفك في الاخرى. هذه عاوتاني غزاله، هذه حلوة très jolie. اللي بغى شي حاجة عاوتاني ميزة وراقيه. شو ال cabochon émeraude ديالها، شو غير la couleur الحجيره كي داير، les rosaces champagne، تويج بلديه، دك بلدي دك رقيق. حبيبتي لا ماشي ذهب نقرا مش لا بذهب، انت الذهب لاله مليكه. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا. Non ma chérie، لا c'est de l'argent rhodié en or، نقرا مش لا بالذهب. هادي تتبقى spécial promo 1700 درهم، 1700 درهم. راه تبارك الله كبيبه. هانتو انا تندير لكم هنا كما قلت لكم باش يبان لكم، وباقي عندي ما كبر. الناس اللي كيبغيو هذا ما دايرهش اليوم، لا ما دايرهش اليوم الجوهر، ما دايرهش اليوم. ان شاء الله نديروا له live spécial، غير بقاو تحضيو les lives. Parfois راه تنقدر ندير نهار على اخر، parfois تنقص نهار الا vraiment فهمتي يعني عييت اولا كانوا les commandes فهمتي، تنجمعو ننظمو داكشي احسن ما تندكسو شي على شي. 1700 درهم، غزاله magnifique، فنه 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 فنه. هذا اش كيدير بيناتهم؟ هذا غير جاي سالت، هذا فكرون، هذا قفل غزال، تا هو prix promotionnel، قفل ديال المضمه فهمتي. كاين اللي تيعيط له فكرون، كل واحد واش تيعيط له. شحال فن، ذهب ذهب ذهب، شحال غزال الخدمة ديالو، هيئة خنجر على هيئة صمطه على هيئة حوته على هيئة غزال، très jolie forme. حجره بلديه حره، rosaces هذا les rosaces champagne، والتخرم بلدي والصح والمتانه. انا ماشي داك تجي لهنا تتلقاي سليكه عليك داكشي دغيا تقرد لك، ابدا، حاجة صحيحه. وال polissage، يعني ال polissage هو يعني هنا ما تيكونش مشنتف ينتف لك حويجاتك وهذا، ولو تكشيطه د la soie بسيه معاها بعينيك مغمضين. Alors هذا حتى هو en promotion، هذا غنخليوه بشحال؟ 3200 درهم. والنقره عندي مطبوعة البنات، انا بزاف تابعين غير le reçu، واش كاين le reçu؟ واش le reçu؟ Bien sûr كاين، راه طبيعي انه يكون، ولكن اهم حاجة انك تشوفي l'article ديالك فيه الطابع ديال الديوان، voilà. وفي رمضان كل بيت تيخص تكون فيه الطبعة ديالو. هذا لالا في هذا القياس ديالي انا 3000 درهم، وكاين ما صغر 2800 2700، voilà. جمتي ولا غزاله، 3200 درهم، vraiment راه c'est donné. هاد التاويل بهاد الخديمه بهاد الشكيل بهذا. Alors هذا ب l'euro 320 اورو، 320 اورو، 320 اورو. وكاينه على فكرة la livraison لكاع المدن في المغرب والبرا، que ça soit l'Europe، كندا، les États-Unis، الخليج، مهم voilà. وشوف التخريم، انا بغيتكم تشوفوا الخدمة، راه الزواق المعلم ماشي المعدن مثقوب وصافي، لا، خديمه مشجره شجر، خدمة دفاس. هذا بحال دابا ديريه، شوفي ديريه مع هذا bon بحجرو شوية بعيد عليه، نشوف ديريه مع هذا، هاد la manchette هادي. ايوا قالك ما يجي عندو يحقق تقلبو يطرطق. لالا جي انتينا الذهب قرا مشله بالذهب، لا قبلتي علينا مرحبا بك. هانتي شتي هذا مع هذا هكا، وانتينا دمتي جميلة ومتالقه. هانتي يا لاله شتي مرحبا. Alors 3200، 3200 درهم. اللي بغى يسكريني واتساب، الناس اللي عاد دخلوا ما تنجاوبش في الخاص. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alors حنايا ندوز معكم شوكات كبار صغار، نشوفوا هذه صغيرة عاوتاني، هذه 950 درهم، 950 درهم حليلوه. نعاود المثل، عندك شي حسيفه مع شي حد جاك على القلب ياك؟ سلام زوزو، مرحبا لالا، مرحبا بك. قال لك ما يجي لا يحقق تا قلبو يطرطق، انا نهار سمعتها مت بالضحك. وعليكم السلام ورحمة الله. Oui en France on passe par Chronopost، 55 اورو، دايرين 55 اورو l'international، تكون في فرنسا ولا المهم partout en Europe وحتى لكندا وحتى les États-Unis وخارج، دايرين 55 اورو. وكاين شوكات كبار وكاين متوسطين وكاين، راه باقي غنوريكم. غير يكون عندكم السفل باش تكملوا ال live. الا عيتو قولوها لي، ما يجي العدو فين يحط قلبه. كتبيها 10 المرات، 10 المرات. الله يكبر بك ياك زوزو ديالي. راه شكيت قلت واش زوزو اللي على بالي، واخا قالوا لي خلي بالك من زوزو، هذاك غير فيلم، c'est pas vrai. انا زوزو اللي كنعرف غزاله، الله يطول عمرك. عرفتي الفيلم ديال سعاد حسني الله يرحمها؟ لا لا، انا زوزو ديالي غزاله. الله يكبر بكم، مرحبا بك، ça fait plaisir. Alors donc هادي دازت نادي 950، 950 درهم. هادي كلشي تبارك الله غزال، الله قسم، l'embarras du choix، وماشي حيت سلعتي. Alors هادي 1300 درهم، 1300 درهم. كاين اللي فيكم غيقول لي علاش وحده كبيرة تتسوى الثمن كل وحده صغيره؟ على حسب la façon اللي فيها، الخدمة اللي فيها. خدمة ماشي هما كلهم مزيانين، ولكن بحال دابا هادي تتكون الخدمة بالتقبيبه بالعشوشه بهذا، كتسمى خدمة زايده، فهمتيني؟ Voilà. Alors غير لايكيو عافاكم، لان اللي كاين les messages وما تيطلعوش. حزامه بلدي grande، كاين الحزامات فنين، عندي une très belle collection ديال المضم. تواصلي معايا، voilà، تواصلي معايا ونهذا ونوريك les modèles وكلشي، مرحبا بك. Voilà، de temps، merci. شوف l'entretien ديالك لاله ميميش، c'est l'entretien ديالك، il faut préserver à l'abri ديال le parfum، الريحة والماء وهذا. التشليله راه حاجة معتبره، elle doit durer des années en principe. La vidéo avec ma mère، خليك لاله، مرحبا. ديروا le partage بحال السيدة مسكينة هي. Merci beaucoup، merci pour l'initiative. امين امين، الله يطول عمرك نيني، مرحبا. Alors دي حبيبتي 1300 درهم، 1300 درهم، 1300 درهم. Voilà. Alors لي بغا screen، واتساب، ما تنجاوبش في الخاص، تنعاودها لان كيدخلوا ناس جداد. Donc voilà، ان شاء الله عاوتاني في شي live اخر غندوز معكم les colliers. تبارك الله عندنا هادشي ديال فضيله، mais فضيلة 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 بلديه على حقها وطريقها. بحال هذا collier غزال تيحمق، très joli كما تتشوفوا. شو الخدمه. ندير لكم live spécial تا هما، ندير فيهم des promotions، كلهم des colliers غزالين. Voilà. Alors ناخذ هاد الشويكه par exemple، هادي جات على الطول، حتى هي الحطه ديالها مختلفه. اش كي كيجي. الله يكبر بك لاله نيني، مرحبا. شي حاجة متوله، الا لقيتي ان شاء الله مضمه نقادك معاها هذا الشويكه ديالها ان شاء الله، مرحبا. Voilà، هادي تتجي على الطول. عاود لا بغيتي تخرجي من ديك la forme bateau، عاوتاني كاين هاد la forme هادي، حتى هي راه خارجه في الذهب، في هذا، في الذهب، شي حاجة د الفري، حاجة ذهبية الكبار. Alors هادي 1500 درهم. امين امين امين، الله يكبر بك، اللهم امين. شكرا على الدعوة الخير، الله يخطيك. هادي 1500 درهم، هادو des prix promotion. شوف الخدمه، تشلال، شي حاجة top، rien à dire dans le détail. Alors هادي 1500 درهم. كاين هادو، بقاو في اطار هادو ديال اللي على الطول ديالهم. الناس اللي بغات تبدل، اللي عندها déjà les autres formes، بغات دير عاود اشكال هكا جديده. شتي، تنتمنى يكون تيبان لكم. شتي تبارك الله شوف كتجي هماويه وغزاله. غنحيد هاد ال sautoir واقيلا باش ما يبقاش كل مرة غير تن incliner. هادي 1700 درهم، 1700 درهم. En euros c'est 170، 170 اورو، 170 اورو، d'accord، 170 اورو. الله يكبر بك لاله نيني، مرحبا. Alors لايكيو عافاكم وبارطاجيو، لان ال live تي تضرب. الله يعطيكم الستر، لايكيو لايكيو، ما تنساوش هذا les likes باش ولا good live. هذه 1700 درهم، شويكه على حقها وطريقها. Alors كاين les formes، bon شو هادو الطوال، واش باقي منهم؟ نساليهم الطوال وندوز معكم d'autres formes. هادي 1300 درهم، vraiment ما تميزيهمش على الذهب. Merci pour le good live، شكرا. ديروا good live عافاكم، les likes، les likes، الله يجازيكم بخير باش ما يتوقفش ال live. باقي ما وريتكم والو، باقي الخير. هذه 1300 درهم. غزاله، vraiment غزاله. شو les détails ديالها. هذه 1300. كاين هذه اللي كلها غير تخرام simple. فهاد هادي حتى تجي très chic هاد اللعيبة هادي زوينه، c'est un plus، voilà. شو التخريمه ديالها، كي شتي التخرام، الزواقه كي دايره، ماشي غير التقيب، التخرام يعني الخدمة بالتعراق، بالتشجيره، بكل شيء. نقرا مشله بالذهب لاله سميه. ها هي حبيبتي، هي لاله سناء، des émeraudes اللي فيها والخدمة dans le détail، voilà. alors الله يبارك فيك لاله سناء، merci beaucoup. alors حبيبتي، هذه 1500 درهم، 1500 درهم. دايرة كبيرة ماشي صغيره، هكا 1500 درهم هكا. oh là là، سفيان، وحده طاحت لي لهيه، عافاك. alors merci. 1500 درهم هي تخرام، وتيكونوا des boucles، راه كاين des boucles اللي هما غير تخرام يجيو معاها، très joli، mais les boucles درناهم مرة اخرى. الشوكة الاخرى شي شوفي غادي laquelle هادي، c'était la وزنه الاخرى هي هادي. هانتي لالا، سكرينيها pour le détail، تواصلي معايا واتساب نجاوبك على toutes les questions. هاي لا سميه، ما دايرينش الجوهر، ما كاينش الجوهر، voilà. Screenez، contactez-moi، le numéro راه كاين في la bio ولا vous le screenez aussi حتى هو، voilà. تواصلي معايا في هادي. انا اللي قدرت نجاوبو اليوم راه نجاوبو اليوم، لا جاوبتكمش عرفوا batterie faible، غدا ان شاء الله هذا. مرحبا. alors هادي قلنا هادي 1500 درهم، 150 150 devise لهيه، حيت يمكن العملات تيهبطوا حتى هما live، d'accord. alors هادي خفيفة ومزيونه و simple في الخدمة ديالها، ولكن تتكون الحاجة simple عندي ensemble avec bien sûr. ممكن un catalogue؟ j'ai pas de catalogue، j'ai pas de catalogue. علاش؟ parce que la marchandise عندي الحمد لله toujours en rotation. pour faire un catalogue figé وبقى نقول لك هذه خرجت، هذه خرجت، هذه خرجت، يعني غير غادي فهمتي، غادي يطلع لك الدم، حاطه لك حوايج خرجوا ولا. donc بحال ما كتقولي لي شنو بغيتي، ولا دخلي اليوتيوب عندي جمال ومجوهرات مع سلمى، شوفي شنو تما حاطه، تبازي على المضمه هي الاولى، ومن بعد راه غادي يسهل علينا التنسيق ديال الشيء الاخر. مرحبا. ماشي خيط ريح زوين، خيط ريح يلاه دوزتو هذا، دوزتو في ال live دول ماشي ديال ال jeudi، ديال نهار لا ديال الاربع. مرحبا، الا كنتي في الرباط c'est avec plaisir، راه تنحلو même dimanche من 11h30 ل 16h30، voilà، 11h30 ل 16h30. مرحبا بك. ان شاء الله je vais دودو، مرحبا. OK ان شاء الله، مرحبا لا سميه، avec plaisir. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. OK donc هذه ولا simple بلديه، simple ومزيونه، 1000 درهم. نقرا راه غادي تطلع شي كيما انا، اعوذ بالله من قول انا كنت ماشي غنقول لك من الاوائل ولا نقولوا ضمن الاوائل اللي من شهر 9 تنقول نقرا راه غادي تطلع. يعني les gens اللي عارفين راسهم متبوعين بالعراسات ولا عندها une jeune mariée ولا un jeune marié اللي غادي يتزوج ولا هذا، يتقداو من شهر 9. وفعلا الناس اللي زعما تيثيقوا فيا وتيتعاملوا معايا، c'est ce qu'ils ont fait. ودابا تيقول لك الحمد لله، لان les prix راه ضربوا في جوج virgule voire même 3 exactement. هانتي لا سميه، magasin 258، سول les agents de sécurité على المحل ديال سلمى مولات les bijoux électriques désactivés، oui. alors غادي يجيبوك ان شاء الله حتى لعندي المحل، ولا عيطي لي نصيفط شي وحده في البنيتات اللي عندي معايا ونهذا وتجيبك حتى المحل. مرحبا لاله. زيوله هذه 1000 درهم حتى هي. vraiment راه des prix sacrifiés، راه كبير، راه ماشي صغير. كونوا كدوروا تتشوفوا معاكم des prix sacrifiés. فكرون ب des rubis؟ لا، ما كاينش actuellement، ما كاينش لا. محل لاله بيلا كاين في الرباط في المركز التجاري ايت باها، متجر 258 عند سلمى. شنو اللي سولتني على les rubis؟ الا ما كنتيش مزروبه راه غادي نوجدوهم pour après رمضان، ولكن كاين le risque ديال les prix يطلعوا. هذا حبيبتي 3000 درهم في هذا القياس، كاين 2800 درهم، كاين 2700. كبيرة شوية نبان بالخاتم. كاين بحال هكذا الخواتم، ما درتهمش اليوم، mais كاين خويتمات مزيونين اللي كيجيو مع هذا الموديل ومع هذا الموديل، وكاين فضيلة وشوكه ب les rubis. الا كنتي لاله ميمي بغيتي un package، غادي sur commande وغادي هذا. لكن المهم بود نقرا مشله بالذهب. دوزتهم mercredi. سميتو تواصلي معايا غدا نصور لك لاله ايناس، حيت في ال magasin عندي plusieurs choix مصوبه مديجات غزالين، vous n'allez pas regretter. juste contactez-moi par WhatsApp ان شاء الله وغتلقاي اللي بغيتي. مرحبا لاله. alors هادي 1000 درهم، d'accord؟ donc نحيدها ندوزو لحاجة اخرى. كاينه هادي بلديه غزاله هماويه، تعاود شي حاجه، شوف تبارك الله، حاجة متحفه. هادي لاله الشوكة بلديه غزاله، شو الخدمة ديالها كي دايره. لاله الشوكة مولاتي، les rosaces champagne، les émeraudes، تويولات، سنيسله، راك تشوف بلوريضات، خديمه فنه تبارك الله، الدق ديالها رقيق. voilà نقراوي لالا نقرا مشله بالذهب. alors هادي 1900 درهم، هادي 1900 درهم. alors اللي بغا يسكريني واتساب، ما تنجاوبش في الخاص، اللي بغا يسكريني واتساب. كاين شويكات كبار بارك الله راه كاينين، غير خليكم معنا. هادي عاوتاني حتى هادي بلديه bateau، هاد la forme هادي هكا تتسمى bateau. هادي 1350 درهم. كاين اللي كيبغي داكشي بلدي typique simple بحال هاد الشكل هذا. vos bijoux sont magnifiques et vous encore plus. خليك لي لاله ميمي، merci beaucoup، الله يخطيك. vous êtes magnifique، mais je peux pas vous proposer شي حاجة ماشي هذيك. الحمد لله، اللهم لك الحمد، تستاهلوا كل خير. alors هادي 1350، 1350. alors screen واتساب. بالنسبة للشويكات الكبار باقي الصغيورين، باقي حتى اللي يعني j'espère نكون جايبه حتى اللي تيجيو مع الجليلبات دابا يبانو. alors هادي غزاله، هادي راه خارجه في الذهب ماركة بلا ما نسميو. acheter des rubis، des boucles، كلشي حماق عليهم من عندنا. من عند d'accord، vous êtes cliente لاله ميمي، مرحبا بك، مرحبا مرحبا. وهذا هو الربح عندنا، ان الواحد تيمشي وتيجي وتيدي حاجته تيفرح بها، فهمتيني؟ اللهم لك الحمد. هذا راه c'est un vrai gain. شتي راس المال ديال التاجر هو السمعة ديالو، وهذاك هو معيار النجاح. مرحبا لاله، الحمد لله. الحاجة تنوقفوا عليها وتنهذا باش justement تكونوا satisfaits. شوف تبارك الله، شو الشوكة بالتقبيبه ديالها غزاله مضخمه، شو الخدمة هذه، تقول ماشي ذهب، مستحيل يستحيل. شو غير شي وحده مغيرة تقول لك هذه ماشي غزال. الله يكبر بك لاله، تكوني لابسه وشي وحده تقول لك هذه محال واش دار، عارفه غير مغياره، ضحكيني مغيرة ونطقات. voilà alors هادي 1900 درهم، 1900. regardez والله les détails، شو راه الواقع. قول لي لاله ميمي دابا، puisque vous avez partagé votre témoignage معنا، قول لي واش في الواقع les bijoux اللي ديتي احسن من التصوير الا كنتي مازال معنا، ولا العكس؟ قولي الصراحه. هانتي غزاله غزاله، شو تبارك الله، مع شي تكشيطه هماويه ولا شي حاجة magnifique، غزاله. هادو والله قسم الا des prix sacrifiés. alors 1900 درهم. كاين هادو عاوتاني حتى هما la forme ديالهم originale. كاين هادي émeraude في émeraude، وكاينه اختها فيها داخلها les rubis، rubis émeraude. هادي 1600 درهم. شو الشكيل ديالها كي حلو، فهمتي؟ شي حاجة كما قالوا غير شي حاجة عاوتاني غير مختلفه، يعني غزيوله غزيوله تتحمق. شو شكيله بدليدلات، تبارك الله، فنه فنه فنه. هذه بالزمرد فقط، هذه 1600 درهم. لا قسم لا مسيبه، بس 1600 درهم. شوف هذا وتستاهلوا ماشي. شو تبارك الله غزيوله. عاود حتى الدراهم، يعني ما تتبقيش ديما في les mêmes formes، في les mêmes formes، في les mêmes formes، تحسي براسك كتبدلي و des styles différents، كلشي من هذا مزيون. حتى هذه بحالها 1600 درهم، mais هذه داخله rubis émeraude، شكيله حليلو، شي حاجة مختلفه. alors نرجعوا للشجره. كاين هادو. العيلات الشمال معانا حاضرين، تيحمقوا على البريطلات. ها هما البريطلات، بريطلات مخزنيين. ها هما هي العيلات، فينا هما كلياناتي؟ تطوان، طنجة. Alors هادي 1950 درهم، حتى هي غزاله. شو ال cabochon émeraude، شو الحجر كي داير، طويرات فيها طوسات، شويكه مخزنيه بالنجمه مغربية وطوسات غزيوله. Alors هادي 1950 درهم. Alors screen وهذا واتساب. هادي حتى هي كبيرة غزاله، اللي بغى شوكه كبيره، الدق ديالها مختلف عاوتاني، شي حاجة ما تميزيهاش على الذهب، يستحيل تميزها على الذهب. تبارك الله عليك. شتي راه الحجر اللي تيخدموا به الذهيبيه direct نيشان. دي 1900 درهم، 1900 درهم. هذه راه كبيرة تبارك الله، انا تلبسها لكم باش تبان لكم قداش، فهمتيني؟ راه عاطيه العين شي حاجة متحفه غزاله. كاين هاد لاله مولاتي فنه، هادي عاوتاني غير شكل ثاني، يعني باش نخرجوا على rubis émeraude. كاينه هادي ب l'améthyste، حجر ال améthyste، حتى هي شي حاجة متميزه. Voilà، حاجة غتلبسها بوحدك، فنه غزاله، لوينات ديال الحجر الحر فنين، très joli. L'améthyste حجر غزال. هذه دايرة الثمن شوية avec la promotion، دايرة الثمن داير 2500 درهم، 2500 درهم. شي حاجة مختلفه، اللي تيبغي شي حاجة يعني يسبق لشي حاجة مزيونه ومختلفه. عافاكم لايكيو، ها هو تيعطيني بان ما حابسين les likes، يعني كاينين الناس و les likes حابسين. Alors عافاكم هي لايكيو. Voilà، شكرا pour les likes، merci. باش ما يحبش باقي الخير وحنا غادي يحبسنا ال live، ما يمكنش. Alors هادي 1400 درهم، 1400 درهم. هادي تلقى غير السنيسله ديالها، ما بغيتش نفورسي عليها، خصني نطلق لها السنيسله. انا ما لابساش les lunettes، ما بغيتش نفورسي. 1400 درهم، حجيرات حرين، الخديمه، الدك، شو التشليله كي دايرة، vraiment ما تميزاش على الذهب، حاجة باينة وكلشي مطبوع. تنقولها وتنعاودها، تبارك الله كلشي قواعدو الغسو ديالو بهذا. Alors هذه كبيبره غزاله، forme فيها carré. الا عندك مثلا نديرو هكا وهكا، الا عندك شي bracelet بحال هذا carré هتجيك معاه معتبر، des boucles carrées، ولو يكون حتى بحال هادو تفضيله مثلا. دابا انا كنعطيكم des idées. شتي غزاله. دابا اللي بغى يستافد من la promotion ديال les broches، وعاوتاني نهار اخر غنديرو promotion ديال les boucles ان شاء الله. Voilà، هذه 2600 درهم، لكن تبارك الله شوفي شوفي قداش كبيره، 2600 درهم. ديما تبارك الله على حقها وطريقه، غزاله متحفه. 2600. تقدر سيم نقص لي شوية من هاد الشوكات اللي حدايا هنا، نديرهم في ديك هاد la boîte هادي، ما تحطهمش معاكم. خلي لي les bracelets، حيدي غير الشوكات هادوك اللي هادو خليهم à part، خليهم تما. ميرسي ولدي. Alors شتي هادي مع هذا bracelet كيحمق تا هو très joli. غير خلي على les bracelets، غير الشوكات فقط، à part هاد جوج الشوكات اللي تما عزلهم واحد السيده. Alors هذا فهمتي كتماري داكشي يجيك داكشي معتبر. هادي 2600 درهم. هذيك اللي في عنقك عقيق ثمن هذا améthyste، هذا ماشي البيع، هذا ديالي لالا، mais راه غادي نصوب لكم des colliers ان شاء الله و des sautoirs à base de pierres، ومن ضمنهم ان شاء الله l'améthyste. Voilà، كاينه هذه حتى هي جات la forme ديالها مربعه، هذه غزيوله حتى هي، واش كتحمق، شوف شحال غزاله فنه، forme carrée pour changer شوية من ce qui est ordinaire. هذه دايرة 2100، 2100 درهم. D'accord، هذه 2100. Screen واتساب، ما تنجاوبش في الخاص. OK، نعاود ناخذ من هاد الشجيره شي حاجه. شوف هادي، نعاود نرجعوا les rubis. هادي فنه عاود، هادي دايرة 1600 درهم، 1600. شوف الخدمة ديالها معتبره. شوفوا غير فوزوا دابا في النقره، راه من بعد vraiment وماشي كاع تيخرج رمضان، قبل كاع راه غادي تطلع هادشي. انا الاحتمالات كلها غادي في هذا الاتجاه. والنقره معدن شريف، ماشي حاجة اللي غيندم عليها الواحد، وتتبقى تتوارث من جيل الى اخر. voilà، واحسن cadeau يمكن لك ديريه في هاد العواشر ولا في العيد، ولا غادي عند عكوزتك، ولا غادي عند الوالده، ولا غادي عند نسيبتك ولا شي حاجه، des broches هكا، collier ولا شي حاجه. ولا اللي ما قدرش يدي داكشي، les trucs بحال les sautoirs وداكشي اللي غادي نعاودو معكم ان شاء الله في ال live، و les bracelets هكا خفيفين ديال الجوهر وديال les perles d'eau douce. voilà، احسن تفكيره، حاجة اللي كتبقى. هذه يمكن لكم عاود ديروها مع دوك، بلاتي ندير الحلقات باش تجيك نقاد البليلطه ديالها. صافي، نشوف le bracelet. ها هو لاله سناء، شوف الى عجبك غير خديه. عرفتي c'est donné avec ce prix-là. راه درت معكم une promotion vraiment sacrifiée. voilà، هانتي ها هو، نوريه لك في le support يبان لك. ديما ديالو روعه، صاير داير بالخدمه، رقيقه كما تتشوفوا. شفتوا التخرم رقيق ما ديال الذهب. alors هادي شنو قلنا؟ هادي 1600 درهم، 1600 درهم، 1600 درهم. و les boucles ان شاء الله تما نعاودهم معكم في، شوف بحال دابا هادو par exemple، les boucles نقدر نهار نديرهم مع les نهار اللي غندير لكم فيه الحجر هذا بحال هكا. شتي، انا راه تنعاونكم باش ديروا حطات كاملة متكامله، فهمتي؟ ما تبقاوش حيرين. الناس اللي بغاو des parures complètes وحيرين، و surtout اللي بعاد، راه تنخدموا معاكم، زعما vous êtes à distance، تنعطيكم وقتكم وتنعطيكم يعني les propositions حتى تلقاي داكشي اللي بغيتي. bien sûr كون غير le sérieux، صافي. شو نساو هذا، نساو. شو كان النهار اللي غندوز فيه الحجر، ندوز معاه les boucles هكا en promotion ان شاء الله bientôt. هي حداو les lives، فهمتي؟ مثلا j'arrive pas me programmer، نقول لكم راه غدا غنديرو، نقدر ما نديروش، فهمتي؟ كل نهار على حسب، راك عارفين المسؤولية ديال الخدمة والوليدات وهذا. صراحة واخا وعاد تنخدم بيدي هادشي ديال المداج et tout هذا، واخا دابا je me fais aider، جبت un peu de personnel pour هذا، ولكن تيبقى الاشراف ديالي والمسؤولية ديالي. واهم حاجة ما تنعرفش ن communiquer بهذا، لان تنبغي نخدمها وهي تطلع ونقدر نحلها ونعاودها ونعاودها، تنطيح في داكشي اللي بغيت وداكشي اللي في دماغي. voilà، alors هذا 1500 درهم. سمحوا لي، هادي 1500 درهم، 1500 درهم، 1500 درهم. هاد الزاز والله الا donné. شوفي قداش عندك، حسابكم هادشي صغير. voilà، عافاكم لايكيو باش يبقى طالع. لايكيو لايكيو الله يخليكم. كاين المضام، كاين غزالين، غير هما ما دارجينهمش اليوم. لا ايناس، تواصلي معايا واتساب ون coordonner معاك ونوريك les modèles. مرحبا لاله، ها le numéro ولا في ال bio، c'est comme vous voulez، vous screenez ولا في ال bio. تواصلي معايا في هذا الثاني هذا. voilà، قولي c'est madame ايناس pour مدام، انا معاك. voilà، donc هادي 1500 درهم. شحال غزاله، بحال التخيفل دايرة زوينه. alors هادي عاوتاني حجرتها بلديه غزاله، فيها واحد اللون خضر نعناعي فن، très joli. هادي 2100 درهم، 2100، وكبيره و c'est un prix qui est très raisonnable، promotion sacrifiée. voilà، شو على حلاوه. شتي الخدمه، راه عندي la plupart مبومبيين وبالحاشيه وبهذا، ماشي toujours plate، فهمتي؟ et c'est un plus، يعني راه شي حاجة اللي تتزيد من القيمة ديال l'accessoire هكا البلدي. خدمة فوق خدمه، انا تنقبطها لكم même de profil باش تيبان لك le détail ديال الخدمه، فهمتي؟ وكما قال السيده، الحمد لله ما كاينش الخبز، ما كاينش خبيزات، كلشي خدمة متوله. هذه 210 اورو، 2100 درهم. voilà. واش بصح ديك قضية الا قلنا العملات كيطيح live؟ شكون اللي عارف يقول لنا، يفيدنا عافاكم. Alors هادي 2100 درهم. هانتينا يا لاله، هاد التحف غزاله باينة مبهجه فنه. هادي ديريها par exemple، شتي تكوني دايرة هذا مثلا، ديريها هي، ديري غير الحجر بوحدو. الحجر راه شي حاجة très chic، راه تشوفوا شكون اللي كيلبس الحجر، غير الناس تبارك الله الذواقه. نقرا مشله بالذهب ويلا لا، فهمتيني؟ ديريها هي مع شويكه هكا وشي حلقات غزالين، صافي تبارك الله. وانتي ضربه، انتي معتبره. شو هاد الحجر شحال غزال. دابا هاد الحجر اللي حبيباتو هكا moyen وحتى كبار، très tendance، très tendance، غزال. شوفي كيجي حجره تبارك الله، شي حاجة رائعه. Alors هادي قلنا هادي 210 اورو، 2100 درهم. هادي 1450 درهم، بلديه غزاله. هادو c'est des زمرد تماما. نوتا merci beaucoup. كاين المضام، خاص تشوفي le modèle ونقول لك كل حاجة بشحال، نقول لك كل حاجة ثمنها لاله، حيت الخدمة خدمة simple ماشي هي خدمه، فهمتيني؟ غتشوف le modèle وزيد الماء زيد الدقيق، ولكن راه حاجة تنسيك في حاجة على حسب انتي وهذا شنو باغا. هذا 1450، 145 اورو. شو les cabochons، شو الحجيرات كي دايرين فني. شوف الحجر داير بالتويج وبالحاشيه، الخدمة ديال الذهب، يعني les détails. شو ها شتي كيجي مبومبي et tout، الخدمة اللي تتلقاو في الذهب. ياك قالت لك وين؟ اي ما تعاودوش التعليق، الله يجازيكم بخير، حيت تيتضرب ال live تيطيح، و surtout انني جاوبت، يعني شفت وجاوبت، يعني غير ركزوا فاش تسولوا راه غنكون جاوبت. Alors هادي كبيبره تبارك الله حتى هي، هادي راه داخلينها الا لاحظتوا البنات، كاين des rubis وكاين des émeraudes، ونشوف les rosaces، les rosaces très discrètes. شتي راه هنا كاين des rosaces، شتي des rosaces حتى هنايا، ياك حتى هنايا. غزاله هادي، شو كينبهج هادي، بحال شي طاووس، فنه غزاله très jolie. الثمن عافاك ديال اللبه؟ اللبات طار والله القسم، وطلعت نقرا ولبات خرجوا سبحان الله، وفنين تبارك الله. دخلوا شوف اللبات ديالي، راني حطاهم، ما عرفتش واش حطاهم في تيك توك ولا لا، mais يوتيوب راه غادي تلقاوهم، حاطه les vidéos كلشي باللبات وبشكيلات مختلفين ديالهم، ولكن الشكالات البلديين ديالهم. انا ما كنديرهمش مصبوغين، تيعجبوني يكونوا نخدم بالحجر الحر، تيجيني احسن من الصباغه، كيبقى الناس اذواق. ولكن راه دابا نعاود نصوبهم ان شاء الله. هادي شحال دايره؟ شحال دايرة هادي؟ 210 اورو، 2100 درهم. اللبه لاله كاميليا هي collier ديال النقره، راه غادي تشوفيه دابا بزاف ناضو كيهضروا به، وزعما رجع tendance et tout. هو زماني، وتيكونوا فيه هنا كاين اما تيكونوا فيه بحال دابا وريضات هكا بالنقره ديما مشلين هكا، voilà هكا. كاين اللي كتكون فيها تسعود، كاين اللي كتكون فيها سبعة، كاين اللي اختصر دابا كاع حتى لخمسة، هكا هكا وريضات هكا وريضات وريضه هكا، فهمتيني؟ ما عرفت واش قربت لك l'image ولا لا. وهذا، وكاين اللي تتكون فيها مخدومة باللوزه. انا راه كاع les formes خدمتهم، هي انا الصباغه ما تنديرهاش. شتي عافاك، ما بقاوش. شتي les derniers خرجتهم en promotion، واعرين promotion، خرجوا طايرين 6200 درهم بلا الحلقات، و c'est un très bon prix، un très bon prix. راه normalement 7000 et quelques، voilà. فاش تندير promotion راه une vraie promotion، ماشي هذا. فاش كندير غير réduction كنقول لك réduction، فاش تكون promotion promotion، solde solde نيشان، الحمد لله. Alors هادي 2100. Alors اللي بغى يسكريني واتساب عافاكم، ما تنجاوبش في الخاص. ما les rubis شتي هنا بانو هكا. مرحبا لاله كاميليا، دخلي عندي واتساب نصيفط لك la photo ديالها كاع الا بقيتي، الا عرفتيه هو هذاك، ما عرفتيش بقيتي ديري ولا ديري، دخلي لبينترست ou bien جوجل راه طلع لك. هي اللباد électrique ديالنا، زعما التواضع التواضع. شكلي تاني حبك انت. Alors هادي 1400 درهم، 1400 درهم. شكيلها رومي بلدي غزاله، design غير 2000 لا 1400 درهم، 140 اورو. شكيله غزال très simple وزوين. شقفة ال noir محترمه، شوكه محترمه. Voilà هذه 1400 درهم. نرجعوا للشويكات ديال les rubis. كاينه هذه 1300 درهم، شو حجراتها حرين، 1300 درهم. Voilà 1300 درهم rubis. انا كنلبس لكم هكا باش تبان لكم la taille. هذه الشوكة بلديه بالتويج، ها التويج صغيورين. كاينه هذه ولكن راه متحفه غزاله، شو les rosaces ديالها كي دايرين تيحمقوا، والحجيرات émeraude. هذه 1000 درهم، 1000 درهم. Voilà alors لايكيو عافاكم لايكيو. هادي عاوتاني العشاق ال améthyste، هادي بحجره améthyste mauve، ما عرفت واش تتبان لكم موف ولا noir. Elle est mauve، شتي واحد اللون تيخردل غزال، حجر ال améthyste فن، شي حاجة مميزة الا بغيتي تلبسي شي حاجة مميزه. Voilà alors هادي 1850 درهم، 185 اورو، 1850 درهم. يلا البنات يديكم معنا عافاكم، كبيسو كبيسو لايكيو. 1850 درهم. شتي هاد اللون، شتي واحد le mauve très beau. ما فهمتش السؤال ديالك لاله بنت الصحراء، ما فهمتش السؤال ديالك، ما كملاتلكش الجملة peut-être ما كملاتلكش. Alors هادي 900 درهم، صغيرة فنيونه محدقه زوينة très jolie، الخديمه ديالها حتى هي متحفه. شوفوا ديما les détails، ما فهمتيني يعني ما تضربوش على الشعر، ديما ركزوا في les détails واش الخدمة ديب كاينه ولا لا، حيت هذاك هو الفرق. كاين زمرد فيه شي حاجة، الزمرد الطبيعي يعني فاش راه من قبيل وحنا دايرينو بحال هذا الزمرد الطبيعي. انت بغيتي زعما احجار هكا بوحدها، بغيتي زعما حجر، بغيتي زعما هكذا هكذا، عندي بكاع les gammes ديالو. شو هذا كي كيحمق. وراه في les vidéos ديال يوتيوب ديما تنشرح كيفاش يمكن لك بوحدك تبداي تميزي بين les catégories د الحجر، فهمتيني؟ ماشي اي حاجة خضراء راها زمرد، فهمتي؟ باش تعرفي واش زمرد حور واش agate واش هذا. دخلوا راه غتستافدوا ما غتندموش. مرحبا بكم. هادو راه غادي ندير لهم، تواصلي معايا واتساب الا كنتي مزروبه. ما كنتيش مزروبه تسناي quelques jours، يقدر يكون غدا يقدر يكون بعد غدا، غادي ندوزهم هكا في live ان شاء الله. Voilà ويكون فيهم حتى هما ان شاء الله اتبدي هادي، حيت في قياسي، حيت كل ما كان القياس زاد ولا نقص كيتبدل الثمن. هادي في هذا القياس ديالي انا 3000 درهم ثمن promotion. انا خيتي وشوفي الخدمة ما كاين ما نخبيو، انت شوفي بالعكس كنفتخروا نبينوا الخدمة ب les détails، الخدمة ديالنا avec ses détails. Voilà OK بنات OK. و bien sûr كما قلنا باقي عاوتاني نديرو live اخر فيه غير les colliers ان شاء الله، surtout les jeunes mariées ولا هذا ان شاء الله. حنا les colliers ديالنا راه تحطوهم في الدهاز وتحمرت الوجه ما تميزهمش على الذهب. شحال من واحد تياخذ معنا تيدي تيكمل تيحط في وسط الدهاز يقول لك والله ما بان واش ماشي ذهب. الحمد لله هذا هو المنى والطلب. Alors 1300 درهم، 1300 درهم هاك بابا. شوفي اختي الحجر، شوفي هذا تويولات. Alors سلام، عندي واحد le modèle le rubis تقدري تخدمي لي بحال le modèle؟ لا، الا كان حنا تنخدمو المداج البلديين et tout، ولكن حابسين دابا les commandes، يلاه نساليو اللي عندنا وتنخدمو le magasin aussi ان شاء الله الرحمن الرحيم. لاله مورا رمضان بواحد 15 jours تواصلي معايا، ديك الساعة نكونوا استأنفنا هكا ناخذ les commandes من عند الناس، ومرحبا بك avec plaisir. Alors هادي 1300، 1300 tout، 1300 درهم. اللي بغى screen واتساب. هادي هضرنا عليها 1000 درهم ياك، هادي هضرنا عليها. دي محدقه وزوينه vraiment، تقولي فيها des brillants. ماشي هادي هضرنا عليها، هادي هضرنا عليها. كاين حتى الشمارات. دابا نعاود ندوز معكم الشمارات شي حاجه. شوف الشمارات انا دابا راه كلشي كيديرهم بسنيسلات خفيفين وداكشي، الناس اذواق، وكاين اللي تيجيه زوين على حسب le style كل واحد. ولكن الشمار البلدي ديال التضخيم، ديال التكاشط مبهجين، ديال اللي عينو كبيرة et tout، انا كنديرهم بالسناسل هكا بلديين وبالبلاط وبهذا. voilà الشمار، الا خديتي شمار تعقلي عليه نيت شمار. شوف كي داير تبارك الله، شوف الخدمة كي داير والتخرام وهذا، يعني ماشي خدمة مختصره، حاجة زوينه. voilà هادو اللي كيجيو القدام خفيفين، علاش؟ حيت هذا ثقيل، donc باش كيجي داكشي كيبقى متناسق ومزيون، ما تيجيش عاوتاني. شمار ديال تحمر الوجه ان شاء الله، حاجة مضخمه، حاجة بلديه typique. انا j'aime bien البلدي، بلدي البلدي بلدي، فهمتي؟ حاجة زوينة ان شاء الله. تا هو ندوزو لكم مع les colliers، ندوزو هو d'autres modèles مع les colliers ان شاء الله، ندير لكم فيهم تا هما promotion ان شاء الله الرحمن الرحيم. Alors هادي 1200، 1200، 1200 ديونا بالسنيسله حتى هي وداكشي، تحفة غزاله، 1200، 1200. الله يكبر بك ملكه جمالها، الله يكبر بك ومرحبا بك. شتي حاجة ما تميزاش على الذهب، يعني حتى الا كنتي مسانسه بالذهب وجاك دابا صعيب الحال انك دوزي من الذهب للنقره مشله، معنا ما غتحسيش بداك الفرق، يعني ما غاديش فهمتيني؟ الذهب تيبقى ذهب، ما غنكذبوش على بعضياتنا، فهمتيني؟ ولكن الواحد راه عاوتاني تيبغي يبدل، ما تيبغيش يبقى ساكن في نفس les accessoires. العالم كله كيبدل حداه هو، واخا يكونوا عندك حتى des parures، يكونوا عندك يعني des 10 ديال les ensembles، واخا كل واحد بنظمته، راه ما غتبغي تبغي تبدلي وغادي تبغي، فهمتي، اي تكشيطه جديدة ديري لها شي حويجه ولا، فهمتي؟ و surtout هادشي د الحجر كيجي غزال عاوتاني في النقره مشله بالذهب. الذهب تاخديه صم مثلا. شادي شحال غزاله منفخه هادي، خدمة مبومبيه غزاله، شوكه محدقه هادي، شوكه بالحنيكات غزاله. لا لا لا، فاتي، فاتي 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 Espagne، فاتي Espagne، مرحبا بك، مرحبا مرحبا. فاتي شكون؟ plusieurs فاتي، واش اللي عاد هضرنا قبيله؟ oui، مرحبا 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 بك، منورانا. وانا تنقول ايه النور ده، ايه الجمال ده. مرحبا بك، مرحبا مرحبا يا لاله. غنسالي غنصور لك داكشي، عرفتي راه ما ساليتش العشية كلها في ال magasin والله القسم. و en fait الناس اللي عاد دخلوا جداد، عندنا المحل التجاري في الرباط، في المركز التجاري ايت باها، متجر 258. خليك ليلي، merci beaucoup، مرحبا لاله، مرحبا مرحبا بك، نورتينا. شو هادي شحال غزاله هادي، شو دايرة البوطوكس، شحال من هذا خدمة bombée غزيوله بالحجيرات et tout. هادي 1600 درهم. كاين المرجان ما عندي في des sautoirs، collier sautoir تيحمق، وعندي في des colliers قصار، غير هو ما دارش اليوم، ما ننساش معايا. عندي bon كاين un petit truc هنايا، c'est pas تواصلي معايا واتساب باش نفهمك لاله اللي بغيتي المرجان شنو هذا الشكل اللي بغيتيه فيه، ونقول لك شنو عندي disponible. مرحبا. كاينه في ايت باها، في ايت باها في الرباط، في المركز التجاري ايت باها، متجر 258. هذا 1600 درهم. تبارك الله راه قصريه كبيرة ومعروفة وقديمة ديال تبراد القلب، اللي بغى يدور، اللي بغى يتسارى، اللي بغى يقضي شحال من حاجة sur place، كلشي فيها، من الديكور، من الحوايج، من الاثاث، من اثاث ماشي غير les accessoires maison، الفوطات، البطاطن، داكشي مهم كلشي. الذهب، معروفة بالذهب تبارك الله، les pyjamas، tout tout vraiment tout، les nappes et tout. هادي 1700 درهم، 1700 درهم. هادي كبر شوية من الاخرى، هادي 1700 درهم، حتى هي غزاله، خديمه زمنية بلديه فنه. مرحبا، تنديروا la livraison فاس، تنديروا la livraison لاله سناء، bien sûr. مازال ما تصيفطي ليا وقيله، مازال نشوف. مرحبا مرحبا مرحبا، avec plaisir. شو راه بليا بليا لالا فاتي، بليا هادشي بليا. J'ai des clients تيجيو تيقولوا لي: سلمى، بداي تخرجي لنا حنا فاش نجيو مورا شي حاجة ديالنا، خرجي لنا، ما ندخلوش لل magasin، نصدقوا واخدين عاوتاني. تاهلي كل خير، تلبسي ويواتيك، مرحبا. ها انت شوف les زاز، هذه راه خدمة زمنية فنه بلديه typique. Alors هذه 1700 درهم. D'accord, je vous enverrai un message lundi ou demain. Bien sûr, مرحبا لالا، مرحبا avec plaisir. Comme ça, vous profiterez de la promotion, إن شاء الله. Voilà. Alors هذه 1700 درهم. هذه عاود شو شكيلها شحال زوين ب les rosaces، واحد الزمرده حجرتها زمرده باردة، واحد الخضر ريح، très joli، 1450. هادو كلهم des prix promo، prix promo. هادشي راه يستحيل تسالي البرومو، يستحيل غتعاود تسمعوا هاد الاثمنه، surtout النقره غادي تزاد ان شاء الله. اللي بغى يفوز، c'est maintenant ou jamais. الارزاق ديال الله، هادشي اللي كاين لالا. Alors هادي 2000 درهم، 2000، 2000 درهم. هي متيوله مبهجه، تبارك الله، شوف غزاله. خليك ليلي، ميرسي، لا لا يخطيك. حتى انا بالنسبة لي aussi بليا انني je passe en live معاكم ونهاد الشيء، واخا غير حاشا ولله، اللي تيقدر واللي تيعجبو يشوف واللي تيسول واللي انا راه j'adore، راه انا كنستافد معاكم، فهمتيني؟ Ça me fait changer، وفيا الهضرة تنهضر معاكم، تشرح لكم، هي ديك المتعه، فهمتي؟ Épicerie ولا فراشه، هادي الطن، هادي الطن، هادي الطن وصافي. Non، راه داك l'échange humain هو كلشي. سلمى خدام مسكينه، من غدا خدام. قربت قربت، دي ان دي ان، دابا غنطلعوا الكتبه، دابا دابا غنطلعوا الكتبه. صافي، وقيله صافي نسالينا. هادي شويكه اخرى، قالت لي هادي شويكه اخرى حتى هي ديال الطاول، ديال البريطلات، ديال العائلات، صحابات الشمال تيحقوا. هادي شو هادي 1800 درهم. هادي مخزنيه، الاخرى كبر منها، الاخرى كبر منها، حتى هي غزيوه، طويوسات فنين، très joli. Voilà. Alors والله ما سخيت بكم، كنامل نتلاقاو في فرصة قريبة جدا. خاف نقول لكم غدا، بعد غدا، المهم لا يحاشمنا ان شاء الله. كاع اللي باغي يعرف فوقاش يكون live مثلا، خاف يعني باغي الى intéressé ب un article وخاف ما يحضرش شي live، يصيفط un petit message واتساب لهاد ال deuxième numéro de préférence مورا الفطور، قولوا لي: سلمى، واش غيكون live اليوم ولا لا؟ وغادي نجاوبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. Voilà، d'accord. المهم ان شاء الله انا باش تنوعدكم que de belles choses ان شاء الله، داكشي مزيون. الله يكبر بك، تما معايا، نخليك ليلي، لا يخطيكم عليا، لا يخطيكم عليا. Merci beaucoup، مرحبا. Alors غير بحال باش صيفطوا un petit message واش غادي يكون live اليوم ولا لا، مورا الفطور حتى لديك 8:30 ولا شي حاجه، باش انا تيكون بان لي الطريق واش غنوصل ندير live ولا لا. ان شاء الله كل مرة ندير معكم حويجه. باقي لنا les bracelets راه ما دوزناش منهم، الحلقات حتى هما حلقات ان شاء الله ندوزوهم مع هاد الشيء دابا ديال les pierres naturelles والزمرد الوان et tout. Voilà. Donc وشنو اخر؟ وعاد les accessoires ديال كل نهار. Donc ولا كتب mon prochain live مات واش نكملوا les accessoires كل نهار. المهم نقدروا كاع نديرو un mixage، حيت vraiment عرفتي علاش؟ وجدت des sautoirs ديال tous les jours هكا، ولا ديال جليلبات العيد، ولا حتى مع الرومي وهذا، très chic وخفيفين غزالين، وبغيت صراحة نبارطاجيهم معكم قبل ما نديهم لل magasin نحطهم نمشيو يخرجوا وانتم ما تكونوش شفتوا ولا نتوما اختاريتوا. وانا كنقدر انكم كاين ناس مدن اخرى ودول اخرى معنا، حتى هما محقهم يستافدوا. فمرحبا بكم والهلا يخطيكم عليا كما قلت لكم. لفاتي شكرا، مشكورة لميمي، كل من ساهم في هذا ال live بكلمه طيبه، بحضور متالق. الله يخليها محبة دايمه، والله يخلي جماعتنا زينه. À très bientôt ان شاء الله. Je vous embrasse toutes. يلا باي باي، تهلاو في راسكم، باي باي، بسلامه. ما تنساوش تشتركوا في la page باش يوصلكم كل جديد. خليك ليلي نوتا، merci beaucoup، شكرا. خليك ليلي ملكة جمالها لالا فاتي. Merci à vous toutes les filles. يلا bisous، باي باي، à bientôt ان شاء الله. تهلاو في راسكم، يلا à bientôt، باي باي، سلام، merci، باي باي. Demain ان شاء الله ولا après-demain، باي.